السلام عليكم، يعود لكم اخوكم فاروق فيديو جديد وفيديو اسطوري. اليوم خامتي رجعت لكم بردة فعل على روم لعبتها ضد صديقي ار اتش كا، حيث في هذا الروم بلعت نتيجة عريضة، خلينا نقول فضيحة، بس عادي يعني. فللأمانة لم يكن مستواي جيد في هذه الأيام، كنت قاطع على فري فاير مدة، وهذا الروم لعبتها عندي أسبوع تقريبا. أيوة، أسبوع. فكما كنت أقول هذه الروم لعبتها هذه مدة أسبوع ضده، فقديمة الروم هذه شوية يعني، وكان لعبي ضعيف صراحة. يعني لو تشوفوا لعبي تقولوا ايش اللعبة الخرا هذا. فإن شاء الله تعجبكم الروم، وراح أتحدث عن هذه الروم بتفاصيلها إن شاء الله وإن شاء الله راح يعجبكم الفيديو. لا تنسوا تحطوا لايك، اشتراك، تفعلوا الجرس، ويلا نشاهد الروم هذه. حيث بديت أنا بالهجمة الأولى، لكن لو تلاحظوا إني شفت لعبي أنا بطيء، حسيته في هذه الروم كثيرا نظرا لمستواي. تغير مستواي في اللعب الحين، مش نفس المستوى زي هذا. شوفوا الأونالوج، شوف. أيوه، استاهل أبلع. لعبي جدا جدا ضعيف، وهنا دخلت أعدل في الإعدادات بالغلط. فشوف، في الجولة الأولى جابني بصراحة، عادي، يستاهل. الجولة الثانية أظن لي حاولت يعني أبين نفسي. صراحة لعبي هنا كنت متوتر، وكنت أحس إنه خلاص يعني يمكن راح أبلع على هذا اللعب البطيء. والصراحة لم أتوقع إنه يلعب هيك، ها، أقسم بالله ما توقعت اللعب حيكون هيك ضدي، أو لأني أنا كنت بطيء، الله أعلم. ولم أكن يعني، خلينا نقول المورال طالع لي، ما كانش، كان المورال كان هابط، ودخلت نلعب وكاره فعادي. فكما ترونني قاعد أشوف لعبي هنا، والله لعبي هنا ضعيف صح. هذا الروم خصوصا حسيتها واحدة من أضعف الرومات اللي لعبتي، ولكن عادي. بس هو يلعب أونالوك، لاحظوا، شوف. لا، في ديك الضربة فقط كان يمشي بالسلاح ويدور في مكان، هذه كانت أونالوك، أما هنا لا، هنا حاصرني. ف خاوتي، أود أن أوضح لكم إنه باش تقولوا يعني ماشي شرط إنه خسرت يعني 7-1 أو 7-2، خسرت الله أعلم. المهم، حتى لو خسرت بنتيجة عالية تظل مجرد لعبة، فلا تقلق يعني. خلي تخسر مش عارف بكم قاع. ها وسيموس يا خاطي، وسيموس لي يعتبر عنده 4 مليون، الله يبارك، مشاهدة وبزاف بزاف يعني، أرقام كبيرة، الله يبارك. وعادي يعني. ها آخر روم لعبها ضد صحراوي، خسر سات ولا والو، مش خسر، رجع عليه هيك، وربح صحراوي. صحراوي كان يتمسخر، وكم عارفين خاطي يعني، صوالح تاع اليوتيوب بديكه. فإن شاء الله هاد الفيديو أو هذه الروم حتكون توضيحية للجميع، إنه لا تقلق، العب بس، ما يهم تخسر تفوز. لما يقولك اليوتيوبر نزلها، أنا الصراحة قال لي هو تبي تنزلها أو لا، قلت له راح أنزلها عادي، ما في مشكلة. قال لي عادي لو تمسحها يعني، نعاود واحدة أخرى. عاودنا أخرى وفزت عليه 7-3، لكن ما عرضناها، ما سجلتها خلينا نقول، ولكن عادي. فكما ترون يا خالتي، هنا متقدم علي 2-0. يمكن البعض يشوف اني من ناحية لعبي هنا ضعيف صراحة جدا. يمكن فقط في الجولة الرابعة او الخامسة بدأت اظهر لعبي شوية، يعني بدأ يظهر لعبي. لو تلاحظون اني قاعد العب بالأونالوك كثير، ها شوف، قاعد احرك انا الأونالوك كثيرا، ها شوف. اقسم بالله مستواي ضعف في هذه الروم، ضعف. وكان كل ما يجلدني المورال كان ينزل هيك. خلنا المورال يعني المعنويات، ايوه، معنويات كانت هيك، صارت هيك تنزل. فعادي صراحة. هو ايضا يعني قدم اداء ما شاء الله، لم اتوقع من هذا الاداء. قلت خلاص حازم وبنتيجة عريضة، اجد الولد جلدني بنتيجة ما تتمناش لعدوك. فانا ما ادري ليش قاعد اخربط في الاعدادات هنا. يعني انتوا عارفين يعني. المهم، هنا خالتي رحت نبوشي عليه. فهنا استعملت، خلينا نقولوا، شوية من ذكائي يعني في هذه الجولة، رغم انه قاعد العب اونالوكا، لانه قلت لكم لعبي تغير. هنا ما كنتش العب كثير ابدا، بس عادي ما يهم. هنا جبت الاولى والثانية لم تجي، فحاولت اني اجيبه بالثالثة والرابعة، وضربته فول هيد شوت. طبعا هو اللي كان الصراحة في دي اللقطة استغبى، لانه عطاني راسه وانا عندي ام بي 40.
فيب، لاحظت هذا الشيء. ونعم، ان شاء الله بعد هاد الروم حرجع انزل لكم فيديوهات، وان شاء الله يعني مش راح اسحب كما ما عارف، ما عارفين خاطي. وحتى لو سحبت كاش الكونيكس باش نقولها لكم من درك، لا يوجد عندي انترنت يعني. فيب، حس نفسي تكلمت كثير. المهم، هذه اللحظة سبحان الله، هنا بعد في هذه الجولة قلت خلاص في حاجة وثم حاجة وما ادري ايش. اتوقع اني لحقت 3-2 او 3-2 او مهم. لو كانت الروم على 4 كان راح يزيدني 4-1 عادي، 4-0. فيب، عادي صراحة. انا اتوقع انه هذه الروم ان بينت عن شيء، انه ما يهم قد ايش انت يعني شايف نفسك محترف. انا كنت شايف نفسي محترف صراحة بعد الاداء الخرا اللي قاعد العب فيه الحين، هذا في هذه الروم. كنت اقول خلاص مستحيل احد يهزمني، وانت فاهمين يعني، فاهمين علي. فانا كنت داخل متحمس ضد اريتشكا، ما توقعتش منه هذا الاداء ما شاء الله. وايضا كان مستواي خرا، اقول لكم الحقيقة يعني. في هذا الروم اللي لعبته كان مستواي جدا خرا، ودخلت العب روم ضده. فيب، هذا ما حصل. بس تأكدوا اني كنت غبي، قاعد اضرب بالامبيكارونت من بعيد. اعطيته دبل هيت هنا ضربني، كنت قادر احمل هنا سباس واضربه، بس انتوا شايفين يعني. وهنا راح يملي في دمه. اتوقع اني غدرته في هذه الجولة، صح؟ لا ما غدرته. دقيقة بس اتأكد. غدرته او لا؟ لا ما غدرته. لا ما غدرته. اعطيته دبل هيت خالتي. اصبر خالتي، اعطيته دبل هيت. اعطيته دبل هيت، والله دبل هيت. 101 وات. ايه كم دمه؟ عنده خوذة ليفل ماكس ايه، عنده الشخصية تزيد له في دمه. وانا اقول ليش ما مات، بس اعطيته دبل هيد. فيب، 4-1 كانت النتيجة. طبعا المعنويات حتكون نازلة، هو حتكون معنوياته في السماء فرحان، يقول لك ايه فوز عليه، انشرها في اليوتيوب. هو طبعا كان يسجل وانا كنت اسجل. فيب، وما في لاج يعني، لو تقولوا اللاج او لا، ما في لاج. انا قاعد اشوف الحين في الهادي في الفيديو قد امامكم، واصلا لما اعدت المشاهدة قلت يمكن اجد لاج اتسبب، انتوا فاهمين يعني. بس لا، ما في لاج ولا اي شيء. انا اللي كان لعبي خارق، وما زال خل لعبي خارق، بس على الاقل تحسنت شوية، مو زي هكذا يعني. آه سبحان الله، يوما لك ويوما عليك. أنا الذي كنت أجلد دائما، أجلد الكثير من الأشخاص، صاروا هم يفوزوا علي. أتوقع بس في 4 أو 3 جلدوني بنتيجة 7-1 7-2 7-0. أيوة بعرف، هذا هو الرابع أتوقع اللي جلدني بالنتيجة هذه 7-2. في واحد عطاني 7-0، أعرفه صديقي أعطاني 7-0 لساتني متذكر. فالله يحفظه، كان مستواي جدا نازل، وكان عندي هاتف في لاقي كثير. نعم، و وانتو شايفين يعني. وكما تشوفون هون، لو تلاحظوا اني قاعد ارفع الام، ولكن مش بتلك القوة هنا. والجولة مدري والله مدري كيف يعني قاعد العب فيها. ولا هو مو يلعب انالوج هنا، قاعد يلعب لعب طبيعي. انا اللي كنت العب هنا لعب ضعيف جدا. قلت لكم لما تكون خاسر روم مثلا 4-0 5-0، حتكون المعنويات تبعك في الارض. فراح يكون في فرق يا جماعة. هنا عطيته دبل هيت 110 و98، قعدت اضرب في السماء، قلت على عسى اني اجيبه هيت شوت، ولكن لا، للاسف تركته يملي دمه. قلت لا، ما راح اقدره. وهنا اتوقع هو جلدني. ايوه هو جلدني. هو هنا جلدني بهذا اللقطة. ايوه اتذكر، هنا جلدني. قاعد يستفز فيا ويرقص. وانا طبعا هنا كنت اشعر
اولا بالصدمة، ثانيا بالحزن، وثالثا بالاندهاش في هذه الجولة خصوصا. بعد قلت كيف وشو بيحصل، وهذا مو انا شو حصل لي، وصلت بيا انه اخسر بهذه النتيجة، فاهمين يعني. مش يعني اخسر، مش ما اخسر، بس مش بنتيجة مذلة. يعني 7-1 7-0 هذه مو نتيجة. يب، تحس بالإهانة لما تخسر 7-6 7-5 7-4. نقولوا انت كنت قريب، بس 7-0 البنج هنا طبعا صار عالي. مهم، فلما تخسر بدي النتيجة تحس نفسك خلاص يعني خرا زي ما نحكوا، اكرمكم الله طبعا. يب، انتوا تشوفون يعني لعبي اللي قاعد اكرر فيها 1000 من مرة، راح اكررها. لعبي خرا لعبي خرا لعبي خرا. شوف، 6-1، بقيت جولة، باي باي. صراحة هذا الفيديو كنت أشعر بالقلق وأنا برح أنزله، لأنه انتو تشوفوا يعني حتبقى يعني عالقة. وحتى لو ما نزلته أنا، كان هو راح ينزله حينزله، ففي كلتا الحالتين لازم أنزله. فعادي عادي أصلا، وإن شاء الله يعني مش راح يعني أثر في أي شيء هذا الفيديو، يعني عادي بالنسبة لي. ونصيحة لأي شخص، لا تستهين بخصمك أيا يكن، لا تستهين به. مش تقول جلدته 7-1 7-0، لا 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 صديقي، لا تستهين بخصمك. راح يجي الوقت وراح يجي اليوم، انت قاعد تضحك عليه، راح يجي اليوم ويعطيك على قدك، زي ما يحكوا راح تبلع راح تبلع، بس انتظر. سبحان الله، انا ما كنتش متوقعها وفاز علي بنتيجة 7-2 مو 7-1. لو عطاني 7-1 لو اعطاني 7-1 كنت عملت خلفية البرازيل والمانيا. طبعا اللي تابعوا الكرة راح يفهموا قصدي. فانتوا تلاحظوا هون اني اعطيته 70 هيد شوت بالام بي كاروند وانا داخل اصلا هذه الجولة بس بالديجل والامبي كاروند. ايوه الديجل والامبي كاروند. دبل هيت، اعطيته دبل هيت 123 123. عمل شخصيات نسيت، بس عادي. كما تشوفون هون مسك علي لقى المكان قاعد متخبي هناك. انا قلت قاعد ابحث عنه هون، قلت وينه، اجده على يميني. قلت خلاص هذا ما يكفيه الا بالديجل. هنا قاعد العب انالوج زي ما تشوفوا، انا ايضا هو قاعد يمشي هيك. شوفوا هسه مو الخطأ مني انا بس، هو حتى يعني انتوا تشوفوا يعني في جولات يلعب هنا في جولة حيضربني بها. ايوه هنا اتوقع هنا، لا مو انتظر، لا مو هنا، مو هذه الجولة، مو هذه الجولة. في مكان جلدني فيه بواحد الطريقة بالديجل لساتني حاير فيها، وانتو تشوفوا يعني لعبي الخرا. ايوه هنا جلدني. وهنا سيداتي سادتي اكون بلعت بنتيجة 7-1 منه هو. يب، فشكرا لمشاهدتكم لهذا الفيديو. كان معكم اخوكم فاروق، وهذه الرياكشن اخواتي ان شاء الله تكون عجبتكم. لا تنسوا تحطوا لايك اشتراك تفعلوا الجرس.